ايش بتلعبوا؟ ايش بتلعبوا؟ شو بتلعبوا؟ بنلعب هذه اختي، لازم تكون هي البوبة، لازم نحملها وبنلعب. ايش بتحكوا لها؟ طيب يلا. طيب يلا رجعوها مكانها، يلا بسرعة. يلا.